basically surprise them. زياد هون عم بيساعدني افاجئ الجماعة. افاجئ الجماعة. افاجئوا هي اسيل اني مسافرة معي على برشلونة وهن بيعرفوش. رامي بعرف. طيب انا بعد. عم تكتبي اياها. اسمعوا طلعوها هيك بكوباي. شكرا يا جماعة. اهلين. انا بدي ميس تدفع الحساب. شو؟ هي كتبتها؟ شو انا شفت قلت من كتب شو عرف انه مسافرين على برشلونة؟ هي مسافرة معنا؟ عن جد كذابة. بنفس النهار بس ساعات مختلفة. شو؟ عن جد شوك للأبد صراحة، وخيانة للأبد. أنا بعرف، اسمع أنا بعرف. اطفي استنى Fuck you think you talking. طيب يا جماعة احنا ببرشلونة. طيب يا جماعة احنا وين؟ صراحة بعرفش، لازم نعرف احنا وين. احنا شو بس احنا بشي شارع ببرشلونة. الساعة 12 بالليل، رحنا دورنا على دكاني ناخذ على ال apartment وهيك. سانتا مارتي؟ سانتا مارتي؟ شو سانتا مارتي؟ ما بدري. And we are about to go ahead to the market. And this is Lulu. And this is the fucking Tama 4. Tama 4. طب احنا بدنا نطلع نشوف شوي هيك العمارة لأنه المفروض في بلكون. هاي لولو. okay هاي هي ال rooftop عنا. Very nice. بنفع نشوف الكنيسة من هون. شوف شوف. اسمعوا طلعنا بالباص، اشي مش طبيعي المناظر وحياة امي، اشي مش طبيعي. Like I wanna live here. رح اجي بشي مرحلة اعيش هون هيك شهرين ثلاثة. أنا بدي أعيش هون. أشكرك. شربل is amazed from الورد اللي لونه أخضر. We are in the لا بخري بعرف شو إيش اسمه لا بخارية market and it's very crowded. طب إذا بدنا ندوق زي KFC كذا وبدنا ناخذ هيك من كل دخان كمان اشياء زيادة ندوقها وبس. يعني I hope انه يطلع زاكي لانه احنا مخورين جوع، صار لنا نهار كامل بدون اكل. وامبارح وصينا ايش وصينا؟ Five Guys. لا Five Guys كان بخزي فجوعانين. طب اسا احنا بدنا نجرب oysters. سياتا مع نديم، نديم فرجيني ال oysters. هاي انه kind of اول مرة بناكل oyster، يعني صدف سادر بس ال oyster نفسه like actual. في حلقة بمستر بين هي. سمر لا قرفانة. اسمعوا اي حدا جوعان كثير كده يجي على هذا ال market literally فيه like كل شيء كل شيء كل شيء. رامي قرروا يشتروا dragon fruit ويدوقوها لأول مرة يمكن بالحياة. أنا بدي مش حاجة مش حاجة. ايه لا زاكي زاكي. زاكي دوقيني تاعتك. كل انت بعدين دوق. حاسس رح ابكي قبل ما انكر. طعمة طعمة بس هيك انه weird، ما كنتش برجع باكلها يعني. نوسة عملت سوشي. شو اكلت انت اليوم ميس؟ اكلت دجاج، شو اكلت كمان؟ شو اكلنا؟ فواكه بس شوي من ايش كان في هون قبل. تشوك تشوك. هسه احنا ب the wall of a kiss or kisses, I am not quite sure. ميس بتنفع تشرحي لنا شوي اكثر عن wall of kisses او kiss؟ دقيقة وارجع بلش الفيديو. cut يلا cut، عم بعمل search. Okay. وعنا لور عم تستنى الصبايا يخلصوا عشان تتصور. عشان اصور، عشان اتصور كمان. رامي رامي وين احنا؟ احنا بنصور على القديمة. wow بنفع افهم وين احنا؟ وين ميس؟ tour guide وين احنا؟ بس انت عم تاخذينا بنفعش. قديمة تاعون برشلونة ماشي. وايش هذا؟ خلص يا بابا انا مش بتكلم هاي. بس ما انت اللي عم تاخذينا، انت ال tour guide. بعرفش وين. لكن لشو دافعين لك احنا؟ يا ريت كنت دافعين لي. شو güzel، wow. Day 2 او 3 بعرفش whatever you want to call it. 3 صراحة 3 3 يعني ما عملناش شيء اول يوم. عملنا كثير اشياء. خير مطار بزيادة. انا ما عملت شيء يا جماعة. يلا لازم نمشي. طب هني هاتوا لكم اللوز هون. I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell, right, let me tell you. We don't. تعال رامي. كل الجماعة كل الجماعة. انا 300 يورو حط معك. انا كمان اخذت 300. كلنا اخذنا 300 يا اخي، بركي اشي عجبك بدك تشتريه حتى وانت ما انت ما نحكي لكم اللوز. هن الجماعة اجوا قبلي بأكم من ساعة. لا كم من ساعة، كم من ساعة. ايه وصلت على 10، انا وصلت على 6:30 7. مش قادرة استوعب. In love with برشلونة يعني. مش اشي طبيعي المناظر. We're crossing the bridge but I don't know where are we going, so that's fine. المفروض نطلع لفوق كمان بس yeah that's really nice. شربل شو عم بتحقق احلام شو؟ ماتشا احلام. وين البراءة؟ ايش اسمن هدول؟ ماتشا. مش ماتشا، ماتشا نوع ال flavor. لا لا سادر عشان تدوب تملي اواعينا. موتشي مش ماتشا. قالت لك 5 دقائق. ماتشا. ماتشا. طعمة مانجو. هاي العجقة عن جد، بس خلص بناكلها بعدين. يلا يا عم بدقوا موتشي هون. زاكي؟ زاكي؟ ايش اسمه؟ كاتدالا كاتدالا. حدا معه خبز اشي زتلن؟ بجيبتي خبز اطول يعني. لوين احنا رايحين اليوم؟ وينها يعني؟ عن جد حماس. في ال slide اللي بتنزلنا على السفارة. اسمعوا حرفيا walk to heaven يعني. سنيف عنكي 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 يما قلبي ملان. مرحبا، وين احنا؟ جويل. جويل. هون جودي قضى اخر سنين حياته. هذا كله جودي عنده. لغوا الطيارة. شو الجزع؟ ايش نساوي؟ او نستنى اليوم تاريخ 30/4 او نستنى ل 5/5 الطيارة الثانية اللي هن they can provide it to us، او اليوم على الساعة 5 الصبح، بس ضل 13 مقعد وفي دار اخو شلن، ففكرش على حد. بس.